من يفوز اليوم؟ أني. منو يفوز؟ أني. منو يفوز؟ أني. خلينا نشوف. اليوم اجينا الى اف جي ريد كين بارك. هذا طبعا بارك قريب علينا، تقريبا سياقه 3 دقائق. بارك صغير، في بحيره صغيره، في ملاعب، في حديقه كبيره، وفي ناس ملابسين كمامات. هاي اهم شيء بامريكا، اهم شيء وين ما تروح تلقى الناس ملابسين كمامات. هاي صارت قاعده. المهم وصلنا الى هذه المنطقه الخاليه، الجهه اليسرى من البارك، وراح نحاول نطير طيارات فيها. جايبين الطيارات ويانا؟ خلينا نشوف من يطير اعلى طياره. من يطير اعلى؟ هاي من واحدة أني هدية. جبنا الطيارات واليوم طيرها بهذا البارك. أحسن من ولد. خلينا نشوف من اللي يطير أعلى. أني هدية أعلى. أني أعلى. كلنا. بس مو أني. هذا الذيل حلو. حلو خلص. وانا نفسك ما ادري. هذه طيارة طلعت البكرة مالتها واقعة، فلهذا طلعنا البكرة مال هاي الزرقاء وراح نخليها هنا ونطير طيارة واحدة حرامات، لأنه البكرة واقعة في البيت. هو هم الهواء راح ما مشكلة. احنا بصراحة شفنا الهواء كان قوي، فقلنا خلينا نروح نسوي طيارة. شوية هواء كلش. اي جينا لهنا راح. اي كان كلش قوي. هاي هنا بس شي جاهز رأسا. خلي هاي العقدة جاهزة. هاي صارت.
بعد